اول المشجعين لل page هذيا، page حلوه. حراير. اي، الناس تعرف ايش قاعدة تعمل. عنوان حراير هي نفس، هي امتداد لكل الحرفيين والحرفيات التونسيين والتونسيات من أجل بيع وتسويق المنتوجات الغالية والثمينة اللي صنعوها بمحبة كبيرة. بالنسبة للمصداقية 100%. J'ai eu la visite de plusieurs autres plateformes, mais vous êtes la plus intéressante. Franchement, rapport qualité du service et le prix, c'est même pas 1 dinar par jour. Franchement, c'est très alléchant. تجربتي كانت ناجحة الحمد لله، بعت فيها. انا ما ندمتش مستنيين، انا ما ندمتش وفرحانه اني انا مشاركة معاكم ونحب كل عام نشارك معاكم. بالنسبة للمصداقية 100%. مانيش اني نشكر في حراير ولا حتى نحكي لك حاجة اني عشتها معاهم وتعاملت معاهم، من ناحية صبيت الفلوس على البلاصه، عملوا لي ال site على ال page وتعاملت معاهم. كلموني نهار موعد معين باش يجيبوا لي carte visite، جابوهم لي لغاية ما جاني livreur حتى للدار، وصلوا كميسي ولا لا. بصراحة الواحد نتعرفوا اكثر من هكا. Pour de bon، مش كيما برشا اللي يجي يحكي لك يحكي لك يحكي لك، و fin de compte ما تلقى حتى شيء. وحراير اسمكم محلاه اسمكم. شجعت برشا صحابي، surtout ياخذوا معايا في المعارض تاع نابل، نقولوا برا شاركوا، تقعدوا عندكم ال vente نتاعكم تخدموا. غير حتى شيء، اي ما تاخذوش pourcentage، اي لا commission لا حتى شيء. حقيقة متاع ربي، هاك شوف قداش معناها تعديت المدة وتقابلنا ونضحكوا أكثرش من هك. Sponsor تعاون، عملتوا لي des cartes visite وحاجه كيف هكا، ويرحم والديكم، كانت تجربه ممتازه. Vraiment, c'est intelligent ce que vous faites. Oui. اي تكملوا كيف. حراير عاونتني برشا في ال publicité، كانت لي تجربة ياسر حلوة، publicité باهية. في رصيدها 400 حرفي وحرفية يسوقوا في المنتوجات متاعهم لكل أسواق العالم، وعندكم أسواق حتى الأنظار متاعها ومركزة على الطاقة والخدمة متاع التوانسة. نضوي على منتوجاتكم ونسوق لمنتوجاتكم ونفتح أسواق العالم قدامكم. وبالحق هما فنانين مش حرفيين فقط. الناس اللي أمنت بحراير من خلال الأسواق اللي فتحت لهم، العدد قاعد يرتفع شيئا فشيئا، والتعليقات وجودة التعليقات، وفما منظومة على ذمتنا تنجم تعاوننا باش نسوقوا للعالم أجمع. وتحبوا تكونوا موجودين معها، ادخلوا على ال site متاع حراير. انتم الحرفيين والحرفيات اللي عندكم منتوجات لكن مش عارفين كيفاش تسوقوها. حراير تونس معناتها في كل بلاد طاقة شنو وحدة تعمل. هذه ابعثوا لي ودخلني فيه. تونس، من تونس الولاية الجمهورية الكل. اخي احنا ما نحيروش نسنسي تخدم وتصنع لك الحاجة وتخرجها لك. عسلامة حراير. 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 حراير، مرحبا بكم. عسلامة حراير. حراير. عسلامة حراير، مرحبا بكم. عسلامة حراير. عسلامة حراير، مرحبا بكم. عسلامة حراير. حراير. عسلامة حراير، مرحبا بكم. عسلامة حراير. عسلامة حراير. حراير عسلامة، مرحبا بك. مرحبا. عسلامة حراير. عسلامة حراير. مرحبا. عسلامة حراير. عسلامة حراير. مرحبا بالحراير التوانسة، مرحبا بكم الكل في كل بلاصة منين تسمعونا. كل produit تاعي في حراير.com، خدمتي كل تلقاها في موقع حراير. المنتوجات نتاعي زاد تلقاها في موقع حراير. عسلامة حراير، أنا إيمان وهذه خدمتي اللي باش تلقاوها في موقع حراير. عسلامة، مرحبا بك يا حرة. مرحبا بكم حراير. شغل العباد اللي تحب تاخذ معناها تدخل، خاطر انا عندي site في حراير. حراير يلقاو يكتبوا handmade by امول، with love by امول، يخرجوا لهم les produits نتاعي. حراير هي نفس، هي امتداد لكل الحرفيين والحرفيات التونسيين والتونسيات. حتى ونعمل معارض واحد، اما عندي بوتيك في حراير الحق. تتعامل مع حراير؟ حراير. يعني احكي لي مالا، خلينا نحطوا الحكاية في اطارها. حراير هي تطبيقه تعاون كل الحرفيين على التسويق لمنتوجاتهم في مختلف ربوع الجمهورية وخارج تونس. انت من اللي دخلت مع حراير شنو اللي تبدل؟ والله ما عادش نتعب كيما قبل، حتى المعارض ما عادش نفكر بالحق، ما عادش. بارك الله. نمشي خاطر تجيني les commandes للدار. الحمد لله. صدقني ساعات ننسى، مش حتى ما نشوفش على ال mail نتاعي، ما نراش، والله يكلموني يقولوا لي راهو عندك يا مدام عندك commande. اكبس روحك وحضرها معناها. الحمد لله. الحق يعطيهم الصحه. يعني اعتمدت مؤسسات خاصة في التسويق. ما عادش لا صفحات وما عادش حتى شيء. لا لا. ولقيتها اجدى وانفع بالنسبة ليك. وانت؟ شنو قلت؟ ChatGPT نحب على site يعمل sponsor للخارج. Puis il m'a donné l'adresse hrair.com. Eh oui, vraiment يعطيكم الصحة. أنا c'est pour ça خديت l'idée وحكيت ودخلت وكل contactيتكم فيه. عسلامة حراير. محراير. حرة. Bien sûr، كنا نفرجوا عليكم اليوم على حراير اليوم. انا حره، تونسية حره. تونسية حرة. عسلامة حراير. عسلامة حراير. عسلامة حراير.